السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شباب من المدرسة. تع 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 جوانا بعد ما كل هاي كل من هي وفروخه، ذيك هي وفروخه، بس هذني سرسرية شوي كبرا قامن ياخذن خاوة. اليوم مطرت، فذني شوية طول شوية بردان، شوية تعبانات، مو مريضات وانما شوية تعبانات. هاي المعلف مال الحمر، تذكرون علي؟ قديم قديم من هذاك اليوم. بعد جبت هنا ماي بعد ما مطي، حتى ذاك مغطي هذا الماي الثاني. اليوم مطرت، بس الحمد لله والشكر ما عندنا اي خسارة، الحمد لله والشكر. تذكرون لك اللي مخليه هنا والتبن؟ بس وخر، بس خلنا نسولف. لونه، اللهم صل على محمد وآل محمد، هذا احلى. المهم شوف مسوي، انت هسه ما تعرفون كل شيء بالمخلوط باقية، بس هاي لا مو خلصت هاي، بس هنا شوي خير لان هاي السقف ما مخلي شيء. الحمد لله واشكر. تونا طبيت ولقيتهن مخربطات لعبات لعب، لحقت علي هنا انا مو ما لحقت، ما كانت لي ربع كيلو. هاي ماي هسه بدلنه وسخ، مطرت، بس الحمد لله والشكر. هاي السقف مالها انا مخليه لايلون، مو لايلون وانما هسه ادوروا شوفونه، بس هاي شوفوها تجي تطيح. خلينا نسويها هسه، هو ما ابنيها بس كمل تصوير. حطيتها مخلوط وتمن وكبسة بمكان، الحمد لله والشكر. بيضات كلهن شادات، 6 بطوط شادات وسبع. احد يقول شنو سبعتهن؟ بيضة ما اخضر تذكرون عليها هم شادة، الحمد لله والشكر. هاي هنا هم زين ما استغربت، هاي هيجي بس شباب طبلها طوير، تذكرون هسه شراته هسه رشت علي. طب منه من هذنيك اخت الوقت من الختم الخ قبل لا اصور هسه السوداء. شوف هسه هذا وين امك؟ ذيك امك، سمعتوا؟ طيتن ثوم، تقولوا اذا منشولات شنطيهن؟ شباب طوهن ثوم وبصل، اذا ما صارن زينات ودوا للبيطري. هسه انا طيتن ثوم وبصل، تذكرون شلون كانت تقح؟ راحت منها القحة بعد. هسه اعطيهن ماي واكل. اذا الحمد لله وشكري بيضا. هذا تو وجه كمل، بس شوي وسخ انه ما سابحات. رسل الحوض وما تطوير منقصا. جيت لهنا شوف شي جديد. هسه انا الخضار ادري بيها هاي بيضتها. هذني شني؟ هذني شني؟ شني شني؟ نوع الجوان بيضة الخضيريات. اللهم صل على محمد وآل محمد. اشوف هاي اول بيضة، هاي مو هي بيضة عند الزلمة اللي بعتنا له 6 بيضات هيك، لا 10 تقريبا. اشوف ايش كبرها وش لقى هنا. لقيتهم بيضة 2، انا عبالي قطعة لان ما تأكدت. اللهم صل على محمد وآل محمد. بعد تبدأ شوفوها وش كبرها. هاي ملسة مال الدجاج، وهاي مالت من؟ انكم عرفتوها مال هاي، بس ما ادري ليش صاير بهم شوية متعور. فهذني اشيلهن متشانهن هنا. الف الحمد لله وشكر بيضت. وهنا شني؟ هنا هاي ذيك البيضة مبينة جديدة، هذيك هاي شوفوا شوفوها، هاي البيضة الجديدة، شوفوا شلون منقشة. هاي مال ام وحيد، دجاج احمر. يلا خليها هاي غطيها حتى شين ما هاي ام الطيور. شو بس احسبهم كانت 1 2 وضح، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، اقصد على هاي اللي وراها 10. وين طب؟ تنام فوق ذن البيضات، هاي مكانات كلها مخلي هاي الها تنام هنا، من تنام هنا اوخر هاي حتى ما تقف عليهن، لان بس تقف عليهن مرة مرتين يشد البيض. هسه الطيور ايش راح نعطيهن؟ ماي، جبت لهن شو اسمه علاج تقوية مناعة. شوفوا شلون عطشانات، لا مو العلاج معطشين لا اكثر ولا اقل. هاي هنا خليها، وهاي شوفوا شلون جوعانة عطشانات جوعانات، عدلها. صلى على محمد وآل محمد. ما ادري فروخه وين. هاي ماكله، شوف صدرها استرجع. شوف الجمال، شوف الجمال. شوف انت شو تسوي هنا؟ يلا روح شرب. شوفوا، الحمد لله والشكر. شوفوا هديك العرف ماله، ما شاء الله. هم زين ما يتعارك. نمشي شربه يطب لنا بعد ما مطينا كله. شي نريد اصور ناكلن بهالمعلف والخضيريات. انت رتب لي المكان. شوف هسه المطر شلون نازل، بس منه هاي منه شوي، منه نازل لهنا واصل لجوا. هذا قاعد يشوفون، ومن هناك الحمد لله ما جازي لهنا حد. نشوف هاي الزرف هسه مبينة، هاي كلها اريد احط لها فوم. شنو هي هاي؟ الثريا. ايش اسمه بعد؟ شوف، تع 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 تع. انت تشرب يا بنات هنا ومري. ايش قد يحوس بويا. شو اسمه امتان الثريا، تقدر تجيب من شغلات هواي، بس ما اريد لكم بيهن، خلوهم مفاجأة. هو شباب، واي واحد عنده سؤال او اي استفسار راح اخلي رقم واتساب، استفسروا منه وبالخدمة انا واجاوبكم حسب خبرتي، يعني اللي عارفنه. شوف شوف شلون متجمعين. اللهم صل على محمد وآل محمد، صل على محمد وآل محمد. ترى عيون الناس ما ترحم. شوف شوف تتون بعدكم بعد. هاي خاف من الخضاريات، وهاي وهاي وين امها صاحبات. هاي شيخ عليهن، شيخ على هاي وعلى هاي وعلى الفشوش والديش، حتى ديش كتلته. وهذيك زلمة المزرعة تقتلهن كلهن. الطيور شوي شوي حركة. هسه دورين القلوب. شوف هالطير شوي شلون هادئ، طاقته رطوبة من هاي القاع. شوفوا انا نشوف كلها رطوبة. شغلتين قلوب هسه بس طفت. الباب عنده اقتراح. هسه تشوفون هاي عاد بس ما يتعاركون علي، معطشين على مود العلاج، فاعذروني. نسيت ما صورته لاني شوي راسل ما يعدن. بس انه شنو اذا يظلن يعني فوق ال10 ايام او 15 يوم يعدن ويتمرضن ينتهن يعني. فانا ايش راح اسوي؟ راح اوكلهن بعد ثوم، اذا ما صار زينات اوديه للبيطري واروح اصور لكم غاد العلاجات وكل شي. اذا شوف شلون صار نظيف سبع، بس هو وجهه شوية وسخ. اكلن اكلن قطين بروتين هسه ذاك وين شرد. ما شاء الله خير وبركة، ان شاء الله يعيشن يصير مزرعة كبيرة. غص غص. تعال اشرب ماي. انا ما ابي شيء، هذا كلش حلو. هذا ديك يقول لك هاي نعمة الله، تعال ولو يكتلونك. هذا كلش حلو، ديك يطلع ان شاء الله يعيش. احمر مو تقتل اختك. هذا شوية تعبان، حتى صوته رايح. قزم. قدام انت عاطيت ولا تسكت. هاي بني هاي السعودية راحت لغادي، هاي دناها المجال. هاي بعد يركض، خلص حياتك ركاب. شلون والله، شلون والله تخلص حياتك ركاب. هذا اصغر واحد فيهن. شباب شو تقولون لو نغير صورة القناة، نشوف ان طير حلو من هذا؟ وهاي ام وحيد انا عاجبتني، وحيد طق لها صورة فوتوغرافية وارتبها واصممها واخليها لها. هاي هلستها والصفرة هلستها حتى ما يطيرن. ومو بس قصة ما يطيرن، هن شو اسمه مكسر الريش مالهن. شباب بعد فد. 15 يوم، 20 يوم افطمهن ثلاثتهن، هاي وهاي وهاي. احط الافراخ بمكان كبير بهاي الخانة هاي، ابنيها من هناك واحط لها قلوب من هناك لايلون قلوب. وين احط لهن؟ قطارة مال ماي واكل اريد اجيبن بعد قطارات. هاي مال ماي اثنين نفس هاي، واحدة هنا للطيور ان شاء الله اذا عاشن، اذا الله كاتب لنا بين خير يعيشن. و 10 دقايق راح، بعدنا كل شي ما مسوسين. هاد نفس انطكن علف، بس انا لقيت الماكلات ليه المطينهن. شوف شلات الاحمر كلش حلو، ان شاء الله يعيش. بس يعلقوا يقولوا ليش كله ان شاء الله ان شاء الله؟ شباب، مو شرط. اذا جوز هسه ذني 25 طير تقريبا، هلا هاي 10، 9 ب5، 19. شين 9 ب5 19، 14، قاعد اعرف احسب. هاي 6. المهم ان شاء الله يعيشن من عدهن. هاي طيرة اللوز خطية، قلت قامي لما نعيش. شوفوا مرة بغتي شو مطيتهن، بقت عنده هاي. جبت لي الراس واحد، وكلتهن كلهن بس الصغار ما اعطيتهن. وكثوم يجي مطحون افضل تجيبونه، خلوه ويا الماي وطوهم وياه. بس انا بس ما رايح للسوق، بس اروح انا اجيب لكم، اصور لكم غادي واجيبه. و شنو مطحون؟ يعني شلون الطحين هيك، بس نفخه يطير، يعني كلش طحين عبال وكلش زين. خلي لكم خاشوقة، نريد نشربون ماي. انا اخرت عنهن على مود التصوير. انا هذا تايب منه، تدرون ليش؟ يلا روحوا شربوا، روحوا شربوا. هسه راح الطفل تصير مكاتل. ام وحيد عزيزة كلش. اشرب، صعدي. ابدا احط سيم شي. هذا ينام، شبعانات بس مو كلش، معوزات شوي. يعني هسه تاكل كلها تجي. هاي نامت، هاي نامت، جوعانة حق على الاصل لك. هاي عود مو جيت الدنيا ترى اليوم مطر. شوف بس، شوف هسه انتم تعرفون تحكمون. شوف شو مسوي بالهلاقة، شوف طيناتي لاعبات لعبتهن، بس الحمد لله والشكر ما مخلصاته. جبت 3 كيلو ويظل نص كيلو. هسه نطيهن، بس انا ما راح اصيح قدامكم، راح نعطيهن شوي عابر عليه المخلوط مسويات فيه مزافات، يعني ولا اصير الهنشرة. يلا هذا المخلوط جبت اكو ناعم واكو خشن، جبت كيلو خشن وكيلو ناعم. نعطيهن وياكم. اشوف زين طفرا، ها صدق تع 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 والغيرة. ها راح عنا ورا نعطيهن بروتين مرحلة أولى الأفراخ، ذني شوية صغار لازم ياكلن. يلا هسه بعد شو نسوي؟ نثبت الجهاز. والله هاي هيجي. يلا هاي نص تاكل. يلا هيا بناتي استعدت، نجيب لكم الثانية. تع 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 تع. تع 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 تع. نجيبها لكم. تع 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 تع. بسم الله ما شاء الله، والله كذا. يلا، ذيك ما تدري بالسالفة شنو. شباب، ذن الصفر كلش حلوات، اخوات الوكحة، وقاعدة تذكرون على الوكحة، بس هاي شراته هذا وذاك. بس هذين الصراحة شلون اطلع اجيبهن. بقينا هسه وصلني دقيقة 16، بعد شوف خلي 20. شبعانات انه، بس هسه قاعد قليل معوزات. بين الوان حلوة، ان شاء الله الاخضرية تستمر بالبيض وتقف وتفرخ. شوفون بناتي، بناتي يعني عمره ساعة ما ينكر، ساعة واحدة بس. هو تجيب اللي وصله كلها، شو وصله كلها؟ ما تقول لي ثلاثة. ان شاء الله ذاكرة نصور لكم شلون حين عليهم. يعني تحسب تذكرون هاي كانت عندنا من طاح السياس هذا، خذاها الواوي او الكلب، وهي ما متأكد من لو كلب لو واوي، خذاها وما طت البيضات لهالدرجة. بس حرامات، يلا القادم افضل. يلا نروح لكم المحمية، عاد ما تدرين. ابوي هذا الاكيل، هذا الاكيل، هذا الاكيل. شوفي شوفي، بس شوفي. اها، واكل فروخيك، بس هي هاي ترضى، خلي اكلهم. انت شو تدور؟ هذا ديش ابن ديش، شو ديش ابن ديش، شو ابو ديش وما ديش. هاي ماي وكيل. شباب، بخصوص الخانات شو تقول؟ لو امطلهن الباب يصير لجوه اعليهن، يعني بلوك، هاي البلوك العالي شوفوها، واعطيك من انا اجيب لها، عرفنا على الشيطان، لايلون والقلوبات يظلن بيها، واحط لها بعد اثنين يصيرن هنا ينامن بيهن، يعني حتى هاي تصعد كل من بخانتها واحسن لهن. هسه بس اقدر تصوير اسويها. اشرب اشرب. شباب، المحمية ابي اجيب بيها طيور، بس هنا صبرونا شوي، محتار شو اجيب بيها. واحد يقول لي جيب غندورة، واحد يقول لي لا جيب، واحد يقول لي جيب طيور حبوب في الناجس، واحد يقول لي لا جيب كوكتيل وطيور حب، ومو والله ما ادري شو اسوي، ما ادري والله. تعال ها، تعال بس خلي يشوفونك. ها ولك، ولك لونه كلش حلو. هذا صراحة يجيني الدجاج تجي مرقيبة ومحيد، شو يسوين؟ اذا تصير دقرفس كلها شبعانة، بس اذا طلع لبرا، بس ما اخليها الا انا هنا. هسه اذا نقلوب بس افتح شو اسمه يطبون. الشباب، هاي 18 خلصنا، والبلبول شو يسوون؟ بعد قادم افضل. اروح لكم للمحمية. ها شو مخلي هنا؟ مخلي هاي اللايلون وهاي اللايلون جوا، وهاي القطعة مال السيم، يا سيم نسيتها، حديدة بس كبيرة. وهذا الباب الثلاجة اذا تتذكرون عليه، ما عبرت ماي الحمد لله. هاي منا من يطب لها، منا مغطاية، بس هاي هنا شوية ما عليه. اروح لكم للمحمية. شباب، هذا بعد ما منظفها، شوف الماي. وشباب، هم زين ما استعجلت وجبت بيها طيور. اول شي حطيت لها لون برتقال، جبت لها مؤقت على ما اجيب لها صبغ ابيض. هنا ايش سويت؟ هاي شوفوا هسه، والله اي ما خرت، بس هي شني هذن الفتحة. شوفوا هسه هاي وحدة، اثنين، هذن شوفوهن، هذيك فتحة بس صغير هنا، فشني لقيت انه عبرات. شوفوا هاي وهاي وهاي، ثلاثة، ثلاثة معبرات. والوردات شلت، ما عجبني، ما ادري ليش، وارد اكمل لنا هذا. شو تقولون؟ صدق هاي خليتها هنا. هنا قطارة مال ماي ومال اكل. شو رايكم؟ وهذا اكمله لنا، راح هذا بس اكمله هذا. شوفوا هو بس بعدني صارت عندي شغلة وما لحقت، فاعذروني. هذا راح اكمله منه ومنا. شو تقولون نكمله؟ راح اكمله لنا ومنا اطق لنا الوان. وهذا شو شهلات، هذا كلش عاجبني. بعد الغرض كلها هنا، حتى فتة صبغت. الحمد لله ما خر من هناك. امشي الجهة ذيك، لان هناك راح تصير الافراق وكل شيء. واحد يقولوا احنا مو عندنا الصيف؟ اي هو جانا الصيف، بس شني هاي يسوون الثرى خير شي. هاي شوفوا شلاته صارت. اروح لكم للدجاج نختم، لان صار الفيديو طويل. يلا شباب، اروح لكم للدجاج نختم، الفيديو صار طويل. هذا القفص ضل ما جاب طيور، فقلت المفاتح خليه وقت يجي. هاي فالتي المتشانش. هاي النهارده اطق لهم قطر الوان. شو تقولون؟ خارجي. وهاي بس هسه خلنا نقضي تصوير هذا الشي منه، وخليه اقضي تصوير وارتبنها. يلا شباب، لهنا وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسون تخلون like واشتراك وتفعيل زر الجرس، ومع السلامة.